ساعات كتير بيجي للواحد مننا إحساس غريب، إحساس إنه عايز يهرب من كل حاجة حواليه، يهرب من دوره في الحياة ومن كل المسؤوليات اللي على كتفه، كأن الواحد عايز يقوم ويشد الفيشة بتاعت الدنيا كلها. خلينا النهاردة نفهم مع بعض إيه أصل الإحساس ده، والأهم إزاي نقدر نتعامل معاه. الشعور ده بالذات بيضرب بقوة جيل الوسط، الجيل اللي فجأة لقى نفسه محشور بين التزاماته ناحية أهله اللي كبروا وولاده اللي لسه بيربيهم. ده غير طبعا الشغل والحياة ومطالبها اللي بتخلص. الواحد بيوصل لمرحلة بيبقى عايز يفصل بجد، مش عايز يسمع كلمة فين ولا عايزين ولا هات تاني. فكرة الهروب نفسها بتتحول لهاجس. الموضوع طلع مش مجرد مود وحش يومين وهيمشي. الرغبة المستمرة في الهروب دي ممكن تكون علامة على نمط نفسي أعمق بكتير، نمط له اسم وتفسير عند المتخصصين. أول مفهوم علمي بيقابلنا وبيشرح الحالة دي هو اللي اسمه متلازمة بيتر بان، والاسم ده طبعا متاخد من شخصية الطفل الأسطوري اللي رفض يكبر. بس لحظة، قبل ما أي حد يشخص نفسه أو اللي حواليه، مهم أوي نعرف إن ده مش اضطراب نفسي رسمي ومعترف بيه في كتب التشخيص. لا، هو مجرد مفهوم بيستخدمه المتخصصين عشان يوصفوا نمط سلوك معين لناس بتكبر في السن، لكن من جواها بتلاقي صعوبة حقيقية إنها تكبر في عقلها وتصرفاتها. وهنا بقى بيظهر الصراع الداخلي بوضوح جدا. الجسم بيكبر وشعره ممكن يبيض والتجاعيد تظهر، لكن العقل والروح لسه عايشين في مرحلة المراهقة أو الطفولة، رافضين تماما يتقبلوا أدوار ومسؤوليات الشخص الكبير. والقصة دي للأسف مش مجرد دلع أو حب للمرح وخلاص. لا، دي ليها عواقب حقيقية ومؤلمة. الشخص اللي عنده النمط ده بيلاقي صعوبة شديدة إنه يبني علاقات مستقرة وصحية، سواء عاطفية أو حتى في الشغل، وده بيخليه في الآخر عايش في حالة من الوحدة العميقة. طيب السؤال المهم هنا، ايه السبب اصلا؟ ايه اللي بيخلي اي حد فينا يخاف من المسؤولية بالشكل ده؟ عشان نفهم لازم ننزل لأصل المشكلة. الحقيقة هو مش مجرد خوف واحد، دي خلطة كوكتيل من المخاوف اللي بتشل حركة الواحد وتمنعه ياخد أي قرار مهم. الخوف من الغلط، الخوف من إن الواحد ما يطلعش قد التوقعات، الخوف من كلام الناس وحكمهم عليه. كل خوف من دول بيولع في التاني وبيكبر الدايرة. والمصطلح ده بقى بيلخص سبب رئيسي للمشكلة بعبقرية: التربية الزايدة عن اللزوم اللي بتحوط الطفل كأنه جوه صوبة زجاجية، بتحميه من أي تحدي، من أي نسمة هوا، وده بيخلي نضجه يتأخر جدا جدا. وهنا النقطة الجوهرية، الخبرة والتجارب مش السن هي اللي بتبني عضلة المسؤولية، والتربية جوه الصوبة الزجاجية دي بتمنع العضلة دي إنها تتمرن وتكبر، فبتفضل ضعيفة وهشة. والخوف ده للأسف مش بيعيش في جزيرة لوحده. لا، ده غالبا بيتغذى ويكبر جوه علاقاتنا، وبيخلق نمط غير صحي خالص اسمه الاعتمادية المشتركة أو الكوديبندنسي. يعني ايه الكلام ده ببساطة؟ دي العلاقة اللي فيها طرف بيحس بقيمته لما ينقذ حد، بيقابل طرف تاني بيلاقي راحته في ان حد ينقذه، فالاتنين بيخلقوا دايرة سامة بتلف بيهم ومش بتخلص. والدايرة دي بتتحول لسجن حقيقي بيحبس الطرفين، واحد قيمته بتيجي من دوره كمنقذ، والتاني بيغرق أكتر وأكتر في عدم تحمله للمسؤولية. والنتيجة النهائية، لا حد فيهم بينضج، والعلاقة بتفضل مريضة ومحبوسة في مكانها. طيب، كفاية كلام عن المشكلة. إزاي بقى الواحد يكسر الأنماط دي ويبقى فعلا قدها؟ خلينا نشوف الحلول العملية. المثل المصري الأصيل ده بيلخص الحكاية كلها ببساطة شديدة. لازم الأول تعدي على حرارة التحديات والصعوبات وتستوي عشان تبقى قوي وتقدر تتحمل. الاستواء بيجي دايما قبل القرمشة. بالظبط زي قصة والدة سوزان وجاسكي اللي كانت المديرة التنفيذية اليوتيوب. الأم دي كانت بتبني ثقة بناتها في نفسهم عن طريق إنها بتشركهم في قرارات البيت من وهم صغيرين، والأهم كانت بتسيبهم يتحملوا نتيجة اختياراتهم، حلوة كانت أو وحشة. نيجي بقى للخطوة الأخيرة، وهي يمكن تكون الأجرأ والأهم: تغيير جذري في طريقة التفكير، والعبارة المصرية دي بتلخصه بعبقرية. بالظبط كده. بدل ما الواحد يهرب من التحديات، يبدأ يرحب بيها، يشوفها كفرص للنمو والتطور، مش كتهديدات لازم يختفي منها. لازم دي تبقى العقلية الجديدة. وهنا مربط الفرس، محدش بيستنى لما يحس إنه جاهز 100%. الجاهزية دي بتيجي وإنت في قلب المعركة نفسها. لازم الواحد يورط نفسه في حاجات أكبر منه، لأنه ده الطريق الوحيد اللي هيخليه يكبر وينضج بجد. المقولة العظيمة دي بتفكرنا بحقيقة مهمة: الشخصية اللي بنبنيها هي في النهاية نتاج مباشر للمجهود اللي بنعمله، والعادات اللي بنكررها كل يوم، والمسؤوليات اللي بنختار نشيلها على كتفنا. في النهاية، الهروب من المسؤولية هو في الحقيقة هروب من النمو، هروب من أفضل نسخة ممكن نكون عليها. عشان كده بنسيبكم مع سؤال واحد:
مش بس بيلخص كل اللي قلناه، لكنه ممكن يكون بداية خطوة جديدة ومختلفة في حياة كل واحد